كذاب دول ابن الوكت، كذاب. التوبة بعد ما كذب، أني من زمان متوب. التوبة بعد ما كذب، أني من زمان متوب. عفته وهو بي مكلب، وتال انقلب علي بدر الكذب، وتال انقلب علي در الكذب. أنا من أحكي كلها تباوع ويدوخ بكلام السامع، أنا من أحكي كلها تباوع ويدوخ بكلام السامع. عند البيالة رايح راجع، وتال انقلب علي بدر الكذب، وتال انقلب علي بدر الكذب. ايوه ولك مو بزعنا، ولك مو بزعنا، وكلاوات شبعنا، إيه كاف عيوني لا تلحي، باكر مرتي الصين. كل يوم تقلي باكر الزفة، ويومي بعذر قلش وقت تصفى، ساعة تقلي يا مطبطي لو ساسوك كان وياي، خاف النوب يطلع من كذب حبنا. ولك مو بزعنا. من نصف دقيقة واحدة هو الفيل يطفر وحده، تدوى حالي معودة، مو بيد كذي، اي مو بيد كذي، بدم الكذب يمشاني والفيل على طرف لساني، فوت باي فيلم تلقاني، مو بيد كذي، اي مو بيد كذي. يا عبسي بس لا ضيعت لينا، ولك ليش مو تدري القلب حبها؟ يا عدنان اصلا اني صاحبها، يا عبسي انكشفت دكتك وياي، يا عدنان نفس اتصال هواي، يا عبسي كفر بخلقتك هاي. حتى قرنديزر بجيته، كم دقله يضرب خليته، ضحكه للعالم سويته، كرهته بروحه وضاج وقام يدخن، الله وكرهته بروحه وضاج وقام يدخن. اكبر كذاب يسموني، يوميا بنجدة يشيلوني، كل العراق يعرفوني، من البصرة الزاخول قاعد يا ترسها، من البصرة الزاخول قاعد يا ترسها. دائما تاخذ من عندي افلام وما ترجعهن. لا عمي، وين هو فيلم واحد رجعته، السحر الاسود. السحر الاسود؟ ايه. اليوم راح اسويك فيلم اليوم الاسود. يعون الوالدين ما يربون، شوف التربية السز. هذا واحد لقفته، عرفه يجي ياخذ افلام وما يرجعهن. وشلون انه بياخذ افلام؟ ياخذهن على الالوان، يوم ياخذ السحر الاحمر، يوم ياخذ السحر الاسود، يوم ياخذ السحر الاخضر. شنو شغلة هذا السحر؟ شو سحر احمر واسود واخضر؟ هذا يرجع المرحومة ماما. هوبي، هاي امي المرحومة، ما تجيب طاريها، افتهمت؟ قوي. قول الله يرحمها. الله يرحمها. هاي امي ربتني. الله يرحمها، الله يرحمها. بس ويرحم والديك. والديك. بس هذا سحر عجيب غريب. لا والله. ايه. تسولفها. هذا صارت بي مرة من وراء سالفة. إيه؟ ما تسولف. تسولفها. شوف العقل، اقول السالفة ما تسولف، يقول سولفها. ما تسولف ابد. ما تسولف، شلون اسولفها؟ لا عاد انا اروح استغلها وازور قبر المرحومة. إيه، يا الله. تروح الماما؟ ايش قلنا؟ ايش قلنا؟ عيب عيب هوبي، احترم نفسك. لازم عاد اقعد اسولف لك. راح تسولفها؟ اي. اي. سولفك، بس هاي تبقى بيناتنا. بين القبر راح. لان سالفة عجيبة غريبة. سولف. ايه. لا. ايش بيك؟ الصوت صار عالي. تغير. ايه. يوم من الايام. شلون صار الشاي؟ اريد اشرب شاي واطلع. اي والله القعدة مو حلوة بلا شاي. انا ما احب الشاي. عفوا بابا، هذا ليش احبان؟ من هو جاهل هيك؟ لا بابا الا كعك وياه، شاي واحدة يشرب. كعك كعك، مو انت ما تعرف. بنت الشاي. اي بابا، اي ان شاء الله. شاي. تفضل. شنو هاي؟ شو بس لابو جابه؟ احنا ما نشرب؟ تهم بابا، عليش التبذير؟ ليش؟ ها مو تشرب ابني. اشتم. اشتم. بس اكو بعد يشربون شاي. شلونه؟ محروق. ما تفتهم بالشاي. بابا ما احب الشاي. عافية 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 ولدي. بابا منا احنا مو عندنا خواشيق. اي بابا. جيبي الشاي بالخاشوق، بعد ايش هالتبذير هذا؟ اي ليش مو بالقطارة؟ والله بعد احسن. اي ان شاء الله. بالعافية، الله يعافيني يا الله. أولادي، أبنائي، أحبائي، يا ولدي، ما تجاوبون، قولوا نعم. نعم بابا، نعم. نعم بابا. بابا. اي بابا. كافي تقول بابا. لا شو لك؟ كرهت كلمة بابا من وراك. صار بابا. ولدي، أنا بدي أحكي لكم سر ضام عليكم من زمان. كنز. طبعا أني أفلست، ما عندي ولا بارة ولا عانة ولا فلس. شنو الجديد بالموضوع؟ ماكو، هسه نريد ناكل لقمة ما عاد. زين بابا، ليش ما تبيع البيت؟ اي صدق، بيع البيت. ايه ما اخفي عليكم ايضا، هذا البيت مو ملك، ايجار. ايجار؟ معقولة؟ غم بسيطة، بيعه ابو الملك ما يدري. حرام، ضميري يعني عندي ضمير اخاف عليكم، حرام. بالفايز مو حرام، تبيع البيت حرام. ولك اسكت، انا ايش حطمني غير الفايز؟ بابا يعني هذا ايجار؟ ايه. وذكرياتنا كلها راح تروح؟ شو اسوي بذكريات؟ ناكل ذكريات احنا يا بنتي. اقول لك يا بي. ها. انت مو عندك ساعة؟ ايه. شو لك بيها؟ شو لها شغلة ولا مشغلة؟ لا بابا لا، هاي هدية من المرحومة امكم. ومن تبيعها؟ إيه؟ جيب لي بدربك نفر تكة ملح زايد. شنو؟ نفر تكة ملح زايد. ملح زايد. ايه. اقول لك؟ نعم. عندنا دريل. ليش؟ ادي زرفك 3 زروف واسويك مملحه. لك انت ايش تطلب؟ انت اقول لك مفلس، تقول لي ايش كنت اسوي؟ تكه تكه. عافية، انا ليش احب هذا اخوك؟ مؤدب، كل شيء ما يطلب. بابا خاف تبيع بدربك في 3 قواطي وياك. ها ابني، ها ما حبيتك. ليش؟ مو قلت لك مفلس اجيب لك 3 قواطي بارد. مو بارد. بيره. اي شلون؟ مو الطبيب قال لي بعد تشرب عرق، بس بيره. ما تشرب عرق؟ دا اقول النص اللي كنت اجيبه هاي انت؟ اي بابا. لك ليش مثل لك هذا؟ لك هذا حبيت اكثر من عندك، هذا حبيت اكثر من عندك. بابا طنج الداحة. شكاير؟ قلبي راح يوقف. شكو خير. تشرب سجاير؟ هاي مو مرات اروح للرئيس العب انقهر فاشرب لي وحده اثنين. لا ولدي، لا تكررون التجربة اللي عشتها. انا تحطمت من وراء الريسز. شوف تذكرت انا صوج تذكرته. بابا انا اريد، يعني هو طلب ما راح يكلفك ولا penny. ولا شنو؟ penny. penny شنو؟ بابا هاي عملة بريطانيا. احكي يا الملكة اليزابيث. بابا اريد چمه. چمه؟ اي. چمه؟ اي بابا چمه. ولا تطلبي روحي ولا چمه. ليش بابا؟ لك ما تعرف، قول لها، قول لها الچمه وين؟ چمه يم هذا ينزرع الچمه. اني ادري وين، بهذا القصر المهجور. اي ما انت تعرفين شلون تدزين ابوك القصر المهجور، اخاف. وشكو بيها بابا ترى رجال. سميته هو اللي يفوت من يم القصر المهجور يخاف، نبي يروح بنصه. هو قابل طفل مثلك، هو رجال سبع. إيه بس انت ما بيها سباعيه هاي. بابا خلي ذولا بلكي اخلص منهم، روحوا انتم. هذه سياج عالي ما اقدر اطفره. هم صدق. هو هذا؟ يا ابويا. اروح. هسه هاي الا چمه، الا چمه، هسه انت مدلله ما يخالف. هسه لو لحم تكه دجاج. يلا بلكي القي چمه وابيع. ما يهمك طفها. يلا اقعد يم المستشفى وابيع ورد. جابني لهنا. تريد چمه؟ منين اجيب لك چمه؟ وكيف يا چمه؟ يا بدي يلا. هسه حديقة ايش كبرها بس دني. لك منين انت؟ احكي! انت منو؟ لك هذا الوحش. وحش. طبعا وحش. وحش. هذا القصر مالي. قالوا لي. هذا البستان مالي. قالوا لي. ما سامع ببستان الوحش؟ انا سامع بس سامع فحل التوث بالبستان هيبة. انه بتصنف مو؟ اصنف. اليوم اشوي على ذلك بصل. كيفك براحتك. لك شنو؟ هاي منين قطعت؟ شنو ذني؟ ورود. انا قلت على باب الله ابيع كم وحده فقطفتهن من الغصن. سويت؟ قطفت. هلا انه طلع معلم قواعد قطف. اليوم راح اقطف عمرك. انا مو معلم قواعد. شنو؟ كاسب على باب الله وفقير وعندي اولاد. بس اليوم راح اكسبك تكسب، راح اقويك واشويك وشيشك. اليوم راح اموتك اليوم. ليش؟ طببك هنا. احكي؟ احكي. اني لا تحكي بصوت عالي. ايش بيك؟ عندك اولاد؟ اثنين مو؟ ايش مدري؟ ادري بعد احكي. بنية عندك جوعانين. صحيح. وصوك على كباب. صح. واحد وصاك على عرق. انت شلون تعرف؟ يطلع عندي بال satellite. Satellite؟ ايه. انت ايش تشتغل بالاصل؟ ما لك مو انا كنت بالامن سنتين. وحشوا بالامن؟ بعد هم اللي يشتغلون بالامن شنو؟ اسف. تعال يمي. نعم. وبعد شغلت من البستان. بنتي. ايه بنتي خطيه مدلله كانت، من كانت امورنا زينة قالت لي بابا مشتهيه الجمع. إيه؟ واني للحلال والحرام. إيه؟ اراويك انت ما تدري اخواني ذني تدري بيها؟ لا. شوف شوف شنو؟ وتيته لك مقطع من شجرة الشمة؟ الشمة بالقاع مو بالشجرة. لك بابا هاي مش رجح للنخلة. عمي ذني مو تمر، بوتيته بوتيته والله باوع. لك بابا هي نخلة مال شمة عندي. صحيح صحيح. حتى عندي نخلة مال شاورما. شاورما. اي، وهسه دا ازرع اشجار مال لبن ويا ما خيار طبعا، حتى اسوي جاجيك. حلوه. بس انا تخبر الله شرب ما اشرب. بارك الله فيك، بارك الله فيك. بس احشش. حشش؟ ايه. هو الحشيش احسن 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 لك احسن لك. اسمع، البستان كله تحت امرك. تسلم لي يا ورده، تسلم. شو تريد وتشتهي لك وجهالك اخذ. يا ساني اروح اخذ. بس اذا مديت ايدك اقصه. لحد شلون اخذ بحلقي؟ لا. ها. لازم تزوجني بنتك. يا بس شلون ترهم؟ انت وحش، هي انسانه شلون؟ لك بابا. انا عمري ما شايف ادمي. ما شايف ادمي بحياتك؟ امنيتي اشوف اوادم. ليش وين راحوا الاوادم؟ ما ادري، عايش وحدي. بس بنتي هذا الخير وهذا العز، شوف. إيه؟ بس شو اسوي؟ إيه؟ وحش. بس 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 بس، ايش بيك؟ اجيب لك بس. اريد امي. امك وين؟ اريد امي. امك اجيبها بس وين؟ اريد امي. قام يبزم، ايش بيك؟ تذكرت امي. يلا هي موجودة؟ لا. راحت؟ لا راحت. يلا هي شو تسوي؟ يلا اروح؟ لا، ابنك الصغير. ايش بيه؟ عندك واحد صغيروني. هذا كل شيء يعرف. يابا هو هذا ابو الكباب. مدهرب مدهرب. صحيح صحيح. زين اجيب لك اياهم يخدموك، يضربوا لك ذني اوتي، كل شيء يسووا لك، وعوف البنية. لا. ها. شدي انا ملجأ مال ايتام. بعد شو نسوي؟ امشي وياي هسه. شو نسوي؟ مو ذول اشتهوا كباب. صح. طلع المنقله. ايه. نشوي لهم كباب. ايه. حتى توديه. لا لا. لا لا الله يخليك. امشي. لا لا خل اروح، خل اروح، بدهم ينتظروني. بس مثل ما قلت لك. ايه. البنية لازم تصير له. تتدلل. يلا. تتدلل تتدلل. لك العرقتين مالتك. هذا شلون غبي؟ ابا لهاي الشمع لعبته. ما يدري هاي لبلبي. ايدي وخر رجليك، خليني اكنس من الصبح لليل، اكنس وما يفيد بيك. ما حد فوق غير تنظيفك. اقول له وخر رجليك، شال خلى رجليك. والله زبرتينا، ايش بيك تنظفي؟ لك هسه هاي كسرها على راسك انت بعد الثاني. شقد وسخين. باي من اجى. اجى شو اجى لك. هلا هلا بابا هلا. شو ايد من ورا وايد من قدام؟ العلاليق وين؟ بالباب بابا. العلاليق ادخلهن؟ ادخل العلاليق؟ بابا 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 يابا. بابا بنتي جامة ودا تنظفين. بابا شبيك مو على بعضك، لونك مخطوف. صاير صاير. اقول لك الساعة مو بيدك، ضيعتها؟ لا باعها اكيد بعتها. اي بعد وين التكه مالته؟ وين وصيته كبيرة؟ جاب الفلوس، اكيد الفلوس بجيبك؟ هم لا. راح باقن؟ لا. وقعد منك؟ لا. داينتهن لحد؟ وين؟ رحت شفت الطوب؟ لا. ها ملاكن؟ بطيء؟ لا. طلي؟ لا. عرفته؟ تخذ لبن؟ يا لبن. يا اغبياء، صار له ساعة معروفة محبوبة الجميل. صح. لعب ريسز. خسران بالريسز. انت خليتها ببالك. ايه. كان ناسيها المحبوبة الجميل. هذا صار 50 سنة انا ملاعب هالمحبوبة الجميل. راح الفلوس. المحبوبة الجميل صار 50 سنة عايشة. مو هذا ابن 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 بنت. هسه طيب نتيجة ايش علينا بالهاي؟ وين الفلوس؟ هسه عوفك يا فلوس. زين الشمه وين؟ بلا فلوس، وين الشمه؟ بنتي. اي. سمعيني ذولا عوفيش منهم. أنا رحت أجيب شمه. فتت بالقصر مهجور. اي. ما تعرفون ايش صار؟ صار. المهم بنتي اسمعي. اي. انتي. اي. يعني ما اقدر احكي. بابا دحكي، قابل اكو واحد غريب بيناتنا، دحكي. يعني انت اذا تقدم لك مدرس؟ لا. boy؟ انت ما تفكر الا بالبوي بهالشغلات هاي. شو تقدم لعد شنو؟ اذا ضابط زين. لا بابا لا مو ضابط، يعني انت اذا تقدم لك. اي بابا دحكي، مو شلعت القلب دحكي. اذا معلم اكسر رجله اذا يطب هنا. لا بابا لا مو معلم، راح احكي. إيه؟ يعني اذا تقدم لك وحش ابن حلال يريد زوجة إلى توافقين؟ اي طبعا اوافق. شنو هاي؟ بابا لو مو وحش ابن حلال، لو كلب ابن كلب هم اقبل بي حتى اخلص من هذول الاثنين. والله يابا تريد رايي؟ إيه؟ هي وحقها توافق. اذا كان وحش ابن وادم. لك وحش وابن وادم شلون وحش؟ لك وحش ابن وحوش، ابن وحوش. اي بابا كيفك؟ يعني موافقة؟ لك هاي موافقة اختك؟ زين هو الوحش قد ماشي تقريبا؟ شنو قد ماشي؟ لك وحش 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 بابا فكري، اولادك ايش راح يطلعون؟ احفادك ايش راح يطلعون؟ يعني انت موافقة؟ بس انا لا، انا مو موافق. ليش؟ انا جاني الوحش. اي قمشني. لا. قال لي اسمعوا لك، اسمع ابو سميكة يعرفني، مشهور انا حتى الوحوش تعرفني. زين. قال لي اسمع ابو سميكة، اني اريد اتزوج سميكة، واذا ما توافق اقتلك. قلت لك اقتل اقتل اقتل. وانت ايش عليك؟ قلت له هاي بنتي الوحيدة ما تتزوجها. يا باخ انت ايش عليك؟ تقول له لا، انا موافقة، انا اللي راح اتزوجه، انت شكو تقول له لا؟ شكو؟ صدق يابا، انت ليش تتدخل بشؤونها؟ وقابلت راح تتزوج؟ ما انا ابوها. واذا ابوي يعني تتصرف لا لا بخصوصياتي، هاي مو قبول، مو قبول. قسمتها جت تطيع. ونعم التربية. الله، مو معقولة، شنو هذا القصر؟ معقولة أني راح أكون سيدة هذا القصر؟ لا، ومو قابل، مو قابل أبوي يتزوجه. خلصت من القبو اللي كنت عايشة بيه وإخواني الأغبياء. لا، كان إيجار هسه يا ريت ملك. الله، إجي. من انت؟ لك هاي شلون وصله؟ تموت؟ ليش منين؟ انت الثور لو كلب. انا المطي. شوف نسيت اسمي، لك هاي شكد حلوة. انا هو الوحش. انت الوحش؟ لا لا لا، مو وانت منين؟ أنا بنت هذا الرجال اللي اجى بالحديقة واخذ، راد ياخذ جمه وبتيته وما خليته. انت بنته؟ حسالي عليك، بس ما تتصورك هيك تقطعين. قاعد عليه من طالع شو هو اجقم. ابوي اجقم؟ انت شنو اذا ابوي اجقم؟ أنا رايحة. لا ما تروحين، ما صدقت اجيتي. الله، انا راح ادللك، راح اخليك اميرة من صدق. هذا القصر كله لك، تحت امرك، تأمرين وتنهين اللي تريديه يجيك. الله، ما مصدق. عيونك هاي لو عدسات. لا تبكين لا تبكين لا تبكين يابا، هسه جيك. يا ربي شنو هالورطة؟ هسه توقعت اني وحش يكون خشمه كبير مثل هذا القصاب اللي يمنا يسمونه وحش لان خشمه كبير، سنونه طوال، ثاناته كبار. يا هذا غوريلا، شو جرعة هذا يا ربي، شو جرعة؟ لا ينباس لا ينشق، لا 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 لا، خلنا نروح احسن لي، خلنا نروح قبل لا يجي. تفضلي يا أجمل امرأة شافتها عيوني. يابا أنا ما مصدق روحي، هسه عبالك عايش بحلم، بس أحسك ضايجة. ليش؟ أني دايخة ممكن. تفضلي تفضلي استريحي، أسويك ورد ماوي. لا لا لا، نوم بسرعة، خليني بس أقعد شوي. أدق لك حب عين. لسان ثور، ورد لسان ثور عندي. سوي لك؟ ها؟ لا لا لا. شاي؟ لا لا، ولا شيء ولا شيء. كولا؟ لا لا لا، خلاص راح. على كيفك، هدي. راح اتحسن. انت مالك علاقة، مالك علاقة بالشكل، عليك بالجوهر. صحيح ال body تعبان بس المحرك standard. صدق كذب. شوفين هسه. زين ما يصير ابطل؟ ليش احنا شنو يابا مبطلين؟ مسجلك بمدرسة؟ يابا هسه يلا حسيت نفسي وحش من صدق. لا هسه يلا حسيت انا ادمي. تدرين انا صار لي قد ما شايف ناس، ما شايف بنية حلوة انت سويت بيها موت. زين وحش وحش. ما انا من اتفاجئ اقوم اطلع اصوات. زين. الله قد حلوه. زين وحش. أنا عندي شرط إذا تريدني أتزوجك وأبقى زوجتك. لازم. أني أسألك سؤال. كل الشروط مالتك انا موافق عليها. شو تريدي؟ أنت شوخر بالليل؟ ها؟ أنت شوخر بالليل؟ طبعا غير وحش. هي الناس العادية تشوخر، عاداني. خلاص بطلت، أنا ما أحب الشخير. يعني شلون؟ زين ليش ما تروح دكتور؟ والله رحت الدكتور وصفوا لي اياه بشارع المشجر، بس شلون دكتور؟ حط القطعة مالته كل الBHS فر مدري شنو، ما ادري صدق كذب. ايه طبيت عليه سلمت كشفية مالته ذاك الحساب، فراش ماله فد واحد كلب من كلب. انا جاي ثاني واحد يفوت قدامي مهيه. طبعا. ايه قال لي بابا العملية مالتك تكلف اذا تريد اشيل الشخير. قلت له ليش؟ قال لي بس البنج مالك 5 تناكر. فحسبتها شفتها هواي، قلت على من هو انا وحدي اشوخر طبني مرض. زين عندي فكرة. ايه انت تنام بالنهار وانا انام بالليل. ما يصير والله، لان الوحش لازم يقعد بالليل يعيط ويشوخر. ايه وانا دائما اصيح. يخاف ليش يسموني هو بالوحش؟ العالم تخاف مني مو اصيح. اقول لك انت لا تحكمين علي راسا، انطيني فرصة. فرصة؟ يلا امري لله، راح انطيك فرصة بس 5 دقائق بس. لو تنكت بنت الفطير. هاي ابوها معلم هي معاونة. لك بابا فرصة يعني حتى احبك وانت تحبيني تموتين علي. دخيل الله وخر عني، شو احبيك؟ ليش؟ ما عندك انت اي مميزات. يابا ليش؟ لا هذا القصر شنو؟ عندي البستان اللي من القصر، عندي ورا مشتملين واحد من عندن ركن مأجر المعلم استوى متعين متزوج وما يصير عنده جهال، اخذ مرته الاردن على اساس يسوي له عمليه مال انابيب حتى يصير عندهم اطفال. قال اذا جاني ولد يا بكيتيني. زين شو يثبت هذا القصر ملكك؟ قصر عند الطابو. جيب لي الطابو خل اشوفه. بس الطابو باسم خالي. باسم منو؟ باسم خالي ابو الاوحاش. هاي الدروب مو علينا. داتك انت بدم خالي، وخالي طالع تركيا اسبوع. اي والله دي تونس يقول راح اروح لتركيا. شو تسوي؟ زين باسم خالك، باسم خالك جيب لي الطابو خل اشوفه. هسه جبت الطابو بعيني. خلصت من الورد حتى رجعه. رجعه. هسه اجيك اجيب الطابو واجي، مو تروحين. لا. هاي عيونك لا عدسات. لا تبكين. لا لا لا. منو انتم؟ احنا المصلحين مال تليفونات. شو يا بس رايدين؟ شايفه سلابه. ايش رايدين؟ شنو سلابه؟ هاي ايش لابسه؟ فستان لو منجم ذهب. جبت لك يا لا وين رحتي؟ لك وين راحت؟ بنت ابو الجماعة هاي وين راحت؟ تعالي يا صوت. بس وانا اقول لك شيء، تعالي تعالي بس، تعالي ويانا، تعالي تعالي اقول لك شيء. خذها خذها، يلا يلا تعالي. لك وخروا يا ناس، الحقوني يا خذها ناس. خذها. لك هاي منو؟ من جاي يسعد على زوجتي؟ الحمد لله هم زين جيت حبيبي. هذا زوجك؟ وقبور على هيش زوج. على من؟ علي؟ لك حضروا قبوركم كلكم، حضروا قبوركم كلكم. دروح لك. اخ يا بعيني، طفوا عيني هذا على والدي، حقني ببوكس على عيني. شوف هاي. يلا يلا كافي. اريد امي، اريد امي. منين اجيب لك امك؟ يعني هسه انت وحش. اريد امي. خابصني اصيح الليل كله، وهذولي اربع مقاميع كل واحد هالكبرى ضربوك. ليش تخليهم يبسطونك؟ انت مو وحش لو لا؟ لك لا بابا بابا، ما اتعارك بالنهار، انا بس بالليل. اويلي اويلي لو جاييني بالليل كان شوفتهم الوحوش شو تسوي. انا بالنهار كل شيء ما اسوي يابا. بعدين انت ماخذ بنظر الاعتبار ترى هم اربعه، لا واحد لا اثنين، يعني واليوم المخانيث. زين انا التفت لهذا ليش ذاك يضربني كلا؟ غير انت وحش. شنو يعني وحش مال لنقات؟ انت وحش مال لنقات؟ بس هذا هم حظي، لا حلو لا قوي لا بيك خير. يابا على كيفك، ليش انت عبالك انا مأذيتهم؟ لك قدامي بسطوك، ما حركت ساكن، ما رفعت ايدك بوجههم. يا باخ ليش يابا من بكيت اني مو كلهم شبعوا قهر؟ خاب واحد من عندهم خطيه ظل يهز براسه وعيونه ظلت تدمع. هنيالي. ايه. شلون وحش عاطفي. قوم عيني قوم قوم، خلي اوديك لغرفتك، قوم. اويلي يابا، بس وروح امي اليوم ما راح ينامون من الندم على الفعل اللي سووه بي. هسه شوفي. ايه راح نشوف. قوم تاني بالضمير راح ياكلهم. قوم قوم امري لله، قوم. راح يحسون بالاحباط من ورا كتلتي الكتلون اياها. شلون حظ علياني شلون؟ والاحساس بالندم مو هين. اريد اوديني. وين غرفتك؟ هواي اختار وحده يمكن هاي. اريد امي. واخيرا نام. يابا والله دنيا وحش يطلع قلبه طيب. تركته وهربت، اجا وراي يركض ودافع عني. صحيح انبسط، بس اعتبرها اني شجاعة. تحدى الأربعة وقفوا بوجههم. أنا أول مرة بحياتي واحد يدافع عني. شلون قلبه طيب. هي المشكلة يعني الإنسان مو شرط شكله، يعني المهم قلبه طيب وحبني. يعني لو ما حبني ما كان عرض نفسه للخطر. مو أحسن من أخوتي اللي بس يردون أكل وشرب ونوم، تاركيني أني جيت للوحش ومو همهم. أني هذا قدري ولازم أرضى بيه، لازم أرضى بهذا الوحش الطيب. ها سلامات، قعدت؟ انت بعدك هنا؟ اي بعدني. أبالي راح تعوفين وتروحين. شلون اعوفك؟ انت عرضت نفسك، انبسطت، انكتلت كتله من هاي التمام على مودي. انا اموت على مودك. حتى حراره صارت عندك. اي سخنت مو من ورا هذا الشلاق. على والدي ضربني شلاق، انا من اضرب شلاق اسخن. اني السبب، كله من وراي. لا لا، انت مالك علاقة، انت اصلا انت خليتيني احس اني مو وحش، انا واحد ثاني. ايش قد حلوة. لحيتك؟ شنو هاي؟ هاي انت ليش هيك مسوي بنفسك؟ هسه انا احكي لك كل شيء، احكي لك. انا ترى مو وحش. مو وحش؟ لا، تقليد يعني، مو اصلي. ما دا اصدق، ما دا اصدق. لا صدقي، غير الظروف وحظ هذا المسخم. شوفاني شلعت الحاجب. ايه، وهذا مرة تسوي شارب، مرة تسوي حاجب. لا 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 لا، معقولة أنت مو وحش؟ لا مو وحش، بس تدرين شنو؟ أنا تعرفين فقير وما عندي لا أخ لا أم لا أب، مقطوع من شجرة، لا شغل لا عمل، وهذا قصر متروك، أهله بالسويد، أبوهم اجت بعثة راحوا. زين أنا عايش كنت بخرابة، اجيت طلعت هاي الاشاعة على روحي على اساس اكو وحش حتى ما يشيلوني، وصار لي 10 سنين هنا لا حد يجي، وقاعد وساكت ومرتاح. وانا سويت هذا الفيلم حتى ما يطلعوني من القصر. الله، يعني انت طلعت مو وحش؟ لا. وشكلك يخبل. يعني انا كنت خايفة، قلت يا ربي راح اقضي طول عمري ويا وحش. الحمد لله. الحمد لله. تعرف احنا حتى ما يطلعونا من هذا القصر. اي لازم نكمل الفيلم. عافية. ويم حسين كنتي بوحش صرتي بوحشين. يم وحش. كذاب دول ابن الواكيت، كذاب. ابد ما كذب، اني من زمان متوب، التوبة بعد ما تكذب، اني من زمان متوب، عفته وهو بي مكلب، وتالي انقلب علي بدر الكذب، وتالي انقلب علي بدر الكذب. انا من احكي كلها تباوع ويدوخ بكلام السامع، انا من احكي كلها تباوع ويدوخ بكلام السامع، عند فياله رايح راجع، وتالي انقلب علي بدر الكذب، وتالي انقلب علي بدر الكذب. ايوه ولك مو بزعنا، ولك مو بزعنا، وكلاوات شبعنا، كاف عيوني لا تلحين، باكر مرتي الصين، كل يوم تقلي باكر الزفة، ويومي بعذر قل شوقت تصفى، ساعة تقلي يوم باباي لو ساسوكي كان وياي، خاف انه بيطلع من كذب حبنا، ولك مو بزعنا. من نصف دقيقة واحدة هو الفيل يطفر وحده، فدوى القيلي حالي معودة، مو بيدك كذي، اي مو بيدك كذي، بدم الكذب يمشاني، والفيل على طرف لساني، فوت باي فيلم تلقاني، مو بيدك كذي، اي مو بيدك كذي. حتى قرنديزر بجيته، شمزق لي يضرب خليته، ضحكه للعالم سويته، كرهته بروحه وضاج وقام يدخن، الله وكرهته بروحه وضاج وقام يدخن، اكبر كذاب يسموني، يوميا بنجده يشيلوني، كل العراق يعرفوني، من البصرة الزاخول قاعد يا لترسها.